متين يا صحو نفيق نوعى؟ غفلنا كتير، متين نسجد سجود الصحو نجتاز هذه الورطة؟ ليه عثراتنا نتخطى بعيد عن ثروة أو سلطة؟ نرسم للوطن خرطة، نقاوم كل طمس محو، يكون صوت الوطن أعلى، نشوف تال البلد قبلة. استدعوا لي بله، استدعي لي بله، بنتي مش استقبلتيه؟ استدعيه. أنا هسي منتظرة ده ينتهي واشتكي لك بلة ذاته. ماله؟ يعني لمح لي بحاجات كده ما لذيذة. ما لذيذة؟ يعني زي شنو كده؟ كده نادي لي. يا بلبل. هذه جابت لكم المصايب يا بلبل. أيها الناس اسمعوا وأعوا، إذا دايرين يكون في أخلاق ما نمرق برا البيت عشان ما نعاين للناس ونتكلم فيهم، فبالتالي حيكون اسمع، انت بالسيف؟ أنا؟ أي بسيف. يا حكيم ممكن أسأل بلة ده سؤال؟ قالوا كنت بتبيع معاني، بعت كيف؟ أيوة، ألبس لي أجمل لبسة، اتريح ويتهندم وأكشر، أجي ألقى لي ناس سبهلل كده عندهم اجتماع، أضرب الفول والبلح والجداد ويقوموا يدوني فرصة، أقوم أبكشهم وأشكرهم وما يفتحوا خشومهم بولا كلمة، يدوني الظريف وينقشع. أنت مزنوق؟ والله يعني مرات كده. بتكوس معانا؟ بكوس. كوس كوس كوساكا، اي كوس كوس كوساكا، عايزين اخلاق كوساكا، بجد اخلاق كوساكا، نحتاج اخلاق كوساكا، كبار دقاق كوساكا، من الاعماق كوساكا، نحتاج اخلاق كوساكا، ويا ابليس ما حقي وحق الناس بشبح لك جدادة وديك كوساكا، اي كوساكا، كوساكا، اي كوساكا، أي كوساكا، اي كوساكا، أي كوساكا، اي كوساكا، أي كوساكا، اي كوساكا، أي كوساكا، أي كوساكا. هي لو سمحت، نقابة المزنوقين وين؟ اوكي، انت وصلتي نقابة المزنوقين، تمشي من هنا بالشارع ده طوال، شايف الشارع ده؟ اها. دغري، بعدين تخش شميل، خشيتي شميل، يمين يمين، سوري، خشيتي يمين، بتمشي طوالي كده بتلقي واحد بيرمي طعمية، والله عنده طعمية يا الله، صاج كبير جدا، جنبه طوالي بتاع طبلية، بتاع طبلية ده شفتي؟ جنبه واحد منطط عيونه كده، رغم انه انا ما قاعد يتنططن، بتلقيه قاعد، شفتي ده؟ ولافتة طوالي كده بقماش ومكتوبه بخط اليد، اوكي؟ اوكي. بعيد عن ثروة أو سلطة، نرسم للوطن خرطة، نقاوم كل طمس محو، يكون صوت الوطن أعلى، نشوف تال البلد قبلة، وما نخلي الخلاف سبلة. تأزمنا تشرزمنا وتغزمنا بهذا النحو، ميتين يا صحو.